السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين؟ نعاود لكم القصة ديال اليوم. هذه واحد البنية عمر ديالها 18 عام، ساكنة هي وخوها عنده 16 سنة، والوالدة ديالها ربة بيت، والاب ديالها خدام في ال câblage لمدة سنين طويلة. ايوا خرجت من التاسعة، عياو فيا والديا باش نكمل القراية، ولكن راسي قاصح، صافي ما بقيتش بغيت نقرا وخرجت. خويا بقى كيدي الطريق وكيجيبها حتى هو. واحد الوقت صافي ولا كيطول بزاف غير مع الدراري في حدا المدرسة، ما كيقرا ما والو. صافي جلسوا الوالد ديالي وبغى يدير لي شي صنعه ولا شي حاجة وما بغاش. ايوا الوالد ديالي بقى خدام علينا سنين وسنين، هو اللي هزنا بالمصروف وبالكرا وكل شيء وكيتقاتل علينا. ايوا تبدل ال responsable ديال الوالد ديالي في الخدمة ديالو، وصافي ناض الصداع، ما بقاش هذاك ال responsable المسؤول ما بقاش كيحملو، شد معاه السكر. واحد النهار هو يجي الوالد ديالي مقلق بزاف، خرجوه من الخدمة ديالو، مسكين كان غير كيديباني، خرجوه ما بقاش عنده ما يدير. ايوا الوالد ديالي خرج كيخدم في البني، كيخدم في اي حاجة لقاها، كيسول، كيحاول زعما باش يحاول يهزنا، حيت ما يمكنش ليه انه يبقى جالس. هو ملي كان خدام كان الحاجة اللي كيجيبها الشهر كتسالي مع الشهر، مع الكرا مع المصاريف، ومازال كيزيد الكريديات باش يكمل الشهر. يعني ملي خرج من الخدمة لقى راسو ما عنده حتى شي حاجة، ما جامع حتى شي حاجة، ولا كيخدم في اي حاجة لقاها. حاول انه يخدم في البيع والشراء، كيمشي يشري السلعة، كيقول زعما راه شراها بالرخص باش يعاود فيها البيع، ملي كيجي يبيعها كيلقى الثمن باش كتباع في السوق هبط بزاف، ايوا كيضيع فيها وكتولي السلعة عنده كتبقى لاصقه فيه السلعة، ما خصو يعاود يبيعها بالخساره، وكيحاول يبيعها كتبقى لاصقه فيه، كيولي في الخسران. ايوا تزير بزاف، تجمع عليه الشهوره ديال الكرا ومول الكرا مصدعو، صافي خصك تخرج ولا خلصني، راك كثرتي، راني صبرت عليك بزاف. الوالد ديالي هو والوالدة هضروا وقال لها اش كاين اش كاين، راه ما بقاش عندي باش نخلص الكرا، والسيد راه كتشوفي كلشي على عينيك. قالت ليه هي اقترحت عليه الوالدة ديالي، اقترحت عليه انهم يمشيو يسكنوا في الدار اللي عندهم، الدار ديال الوالدين ديال جدودي اللي الله يرحمهم اللي كاينه في البلاد. قال لها صافي واخا، من هني تنقصوا علينا بعدا غير الكرا حتى نشوف شي حل. ايوا ملي جاو قالوها لينا حنايا بقينا عليهم بالبكا، لا حنا ولفنا المدينة، اش غنمشيو نديرو في البلاد. الوالد ديالنا مسكين بقى كيقول لنا راه غير واحد المدة، غير نجمع تاني الفلوس، نلقى شي خدمة بعدا تكون اللي تقدر تهزنا، وديك الساعة نعاود نردكم ونكري لكم ان شاء الله. ايوا ما عندنا ما نديرو اصلا، واخا ما نبغيوش نمشيو خصنا نمشيو. ايوا جمعنا حوايجنا، مول الكرا قال ليه الوالد ديالي راه غنبقى نعطيك شوية بشوية حتى نخلص لك. قال لي صافي غير سير جمع حوايج، ما تخلصني والو، غير سير. قال لي سمحت لك. ايوا جمعنا حوايجنا، جمعنا كلشي اتجاه البلاد. شدينا الطريق بالبكا، طريق طويلة غير الخلاوات، كنا كنمشيو غير مرة مرة، ما كناش كاع كنمشيو للبلاد. وصلنا بالليل، ديك الساعة ما بين والو، كان غير الظلام. دخلنا لهذيك الدار ما بيناش مزيان، دينا معنا الشمع شعلناه تما، خوينا كاع الرحيل ديالنا، صافي مع العيا طحنا كونعسنا حتى الصباح. ايوا الصباح فقت بالصداع ديال ماما كتجر في الحوايج، هي تجر هنا هي تجر هنا. نضت كنعاونها، كنشوف في الدار السقف غير ديال الخشب، الدار من مصنوعة غير ديال التراب، الدار قديمة بزاف، الشريجمات ديالها صغيورين بحال دوك الشريجمات القدام، ومغبره بزاف، تقول عمر دخل ليها شي واحد. ايوا شوية وهي تدخل لينا واحد المراة جايبه لينا المسمن اتاي، وكتضحك كتقول لينا مرحبا بكم، مرحبا، شحال هادي ما شفناكم، زرتنا البركة. علاش حتى قلت لها علاش اختي نعيمه ما علمتينيش، زعما ماما سميتها نعيمه. قال لها كنت زدتو عندنا البارح بالليل، تعشاو عندنا، ما تبقاوش تباتوا في هاد التراب هذا، الدار مسخه بزاف وبتو فيها. تقول ليها ماما لا لا ما كناش معولين كاع غادي نجيو، راه غير مع الظروف وصافي. هي تقول ليها هي جيتو دوزو شي وقيتات هنايا، جيتو تبدلوا الجو، وراه كنتو تجيو في الربيع اللي كيكون هنا الجو زوين، اما دابا راه ما زوينش الجو. هي تقول ليها امي اش من بنتي اش من دورو، قالت لها حنا واش جينا نستقروا هنا شي ايامات شي شهور المهم ما بغاتش تعاود ليها، بقات تتهرب ليها من الهضرة وصافي. قالت لها جينا نسكنوا هنا شي ايامات وصافي. ايوا هذيك جلست معانا، قالت لنا جيو تفطروا بعدا، اجيو. جلسنا فطرنا معاهم، فطرنا مع السيدة. قالت لنا الغدا عندي، عاد نجيو نتعاونوا على هاد الدار نقيوها. قالت لها ماما واخا الله يجازيك بخير. ايوا السيدة كدوي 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 فيها الهضرة بزاف، صدعت لينا راسنا. وصلت الوقيته ديال الغدا، مشينا عندهم انا وخويا والوالدة والوالد بطبيعة الحال. تغدينا عندهم، شفت بعدا عمي اللي ما شفتوش مده طويلة. ايوا سلمنا عليه، جلسنا عندهم واحد الوقيته، عاودنا رجعنا للدار. حنا بقينا مع مرات عمي، بقينا كنجمعوا نسيقوا الدار ونحيدوا الغبابر وداكشي، وكنحاولوا نردوا كل حاجة لبلاصتها. با هو هبط لل village باش يتقدى لينا حيت ما عندنا والو في الدار. ايوا مشى تقدى لينا، جاب لينا الخضرة، جاب الدقيق، جاب شوية اللحم. ايوا قال لامي غدا الصباح ان شاء الله راه غادي نمشي باش نقلب على خدمة، باش بلا ما نقدر نضيع الوقت هنايا. قال لها نتوما غنخليكم، راه كاينه مرات عمي، كاينه مرات خوه الا بغيتو شي حاجة. ايوا راه هنا في البلاد راه ما خفتو والو، زعما راه كاين الامان. قال لها حتى نجمع شي بركة ان شاء الله. ايوا مرة غنجي نتقدى لكم ونجي نشوفكم ونعاود نرجع. قال لها ولكن راه ما غاديش نبقى نجي بزاف باش نقدر نجمع شي فلوس. قال لها غنمشي نشوف شي دراري نكري معاهم ان شاء الله، بما كلشي هادشي يدوز بخير. ايوا وصل الليل، وجدنا عشانا، تعشينا، شعلنا الشمع، جلس الشمع شوية وهو يطفى. طفى، بقينا كنتعجبوا، عاودنا شعلناه، جلس تاني شوية وهو يطفى. بقينا كنقولوا اش هادشي، هو يقول لنا با يقدر هاد الشمع فيه الماء، فيه الماء داكشي علاش كيطفى. ايوا صافي طفينا الشمع، مع كنا اصلا عيانين مع السفر، مع النهار كامل وحنا في التسياق، حنا في الثقل، حط هادشي صافي عينا، سدينا كاع داك الشمع، نعسنا حتى الصباح. ايوا الصباح بكري الوالد ديالي فاق، صافي مشى للمدينة، سلم علينا، تفرقنا معاه. ايوا الصباح بكري عاوتاني هي مرات عمي حتى هي جاية تاني كتجري كتدق الباب، جاية تاني تدي الخبر اش كنديرو. عرفات باللي الوالد ديالي مشى. ايوا دوزنا النهار عادي، درنا الغدا، شوية الجميع، شوية جالسة القنطه، ما كاين ما تشوفي، ما كاينش حتى الانترنت، ما كايناش في التليفون، ما كاين والو، ما كاينش ال réseau بزاف، ما عندنا لا تلفازه لا حتى شي حاجة. كنبقى جالسة غير قدام داك الباب، ما كاين حتى مع من نجمع. البلاد ديالنا كل دار كتكون في واحد البلاصة والدار الاخرى كتكون بعيدة عليها، بحال دابا دار عمي بعيدة علينا، كل دار كتكون في واحد الخلا بوحدها. ايوا بقينا هكاك حتى وصلت المغرب. وصلت المغرب خرجت حدا الدار، بقيت قنطانه، بقيت جالسة شوية تما. ماما كتقول لي وا دخلي دخلي اش هاد الوقيته هادي اللي جالسة في الزنقة. قلت لها وا خليني راه ما فياش النعاس، غنجلس راه ما خفت والو هنايا. قالت لي غتقرصك شي حاجة، قلت لها لا ما خفت والو، قلت لها راه شاعله ال pile ديال التليفون. ايوا بقيت جالسة تما شوية، كنسمع شي حاجة بين الشجر كتمشى، كنسمع وكنقول اش هادشي، ياك ما جاية شي حاجة تقرصني. ايوا وانا ندير ال pile ونط وانا نشوف، هي تبان لي واحد البنت كما شافتني بقات كتضحك ليا، وانا نطلع يديا هكا بحال كنسلم عليها، وهي تم جاية عندي. قالت لي لاباس عليك كي دايرة؟ قلت لها لاباس بخير. قالت لي واش نتوما جداد هنايا؟ قلت لها اييه حنا يلاه جينا. قلت لها واش كديري هنايا في هذا الوقت، علاش كتمشي بوحدك؟ قالت لي انا ساكنة في الديور اللي هي، غير خرجت نحرك شوية رجليا. قالت لي ياك ما صدعتك؟ قلت لها لا بالعكس، بقي، قلت لها بقي دوزي عندي مرة نجمعوا شوية. قالت لي ايه واخا ان شاء الله. ايوا جلست معايا، جلسنا حدا بين الشجر تما، بقينا كنجمعوا حتى تنعاود ليها على راسي، هي قليل فاش كتعاود. قلت ليها وعافاك ما تبقايش ما تنسينيش، بقاي دوزي عندي مرة باش نجمعوا. قلت لها حيت انا ما عارفاكش فين كاينه، ما غنجي عندك. قالت لي لا لا غندوز عندك. ايوا بقينا مجمعين انا وياها حتى كنسمع ماما كتعيط ليا: وادخلي وادخلي، راه غتقرصك شي حاجه. تما قلت ليها: يلا بسلامه، غنمشي. قلت لها: حتى الغدا عاوتاني ان شاء الله ونتلاقاو، دوزي عندي الصباح. قالت لي: لا، حتى المورا المغرب بحال هكا ونتلاقاو هنايا. قلت ليها: راه من الاحسن جي عندي بالنهار، انا غير كنجلس ما كندير والو، جي عندي للدار. قالت لي: لا لا، حتى المورا المغرب. وصافي دخلت للدار ديك الليله، بت نعسنا. هذيك الليلة كنسمعوا شوية الصداع في الدار، بحال شي حد يدق، بحال شي حد تيدق شي حاجة في المهراز، بحال شي حاجة بحال هكا. المهم تخلعنا شويه، ولكن قلنا ماشي مشكل. نفس الشيء تاني نفس الشيء في الشمع عاوتاني، كنشعلوه كيطفى لينا. والو المشكلة جبنا quantité كثيرة ديال الشمع. ايوا اتصلنا بالوالد وقلنا ليه: جيب لينا ديك البوله اللي كتشارجا. قال لينا: صافي واخا، تنصيفطها لكم مع شي حد. ايوا ديك الليلة دوزناها بحال هكاك، نعست حدا امي من الخلعة كنسمع الاصوات. نعسنا، الصباح عاوتاني فقنا، نفس الحاجه، دوزنا تاني النهار normal حتى وصلت تاني مولا المغرب وانا نخرج تاني كنتسنى هذيك البنت وهي تجي. ايوا بقينا كنجمعوا عاوتاني انا وياها بين الشجر، كنقولها: غير اجي حدا الدار. كتقول لي: لا لا، اجي نجلسوا هنا زوين. بقينا كنجمعوا انا وياها بحال هكا يوميا يوميا، ديما ديما في نفس الوقيته كنمشي كنجلس حداها، حتى الوالدة صافي ولفاتني انني كنخرج في هذيك الوقيته، ما بقات تقول والو. كتعرفين انا كنقناط وما كاين حتى شي حاجة اللي تحيد لي القنطه. مي كتشعل الراديو صافي وكتبقى تصنت ليه وصافي. سيمانه هكا ديما انا وياها كنجمعو، كنعاود ليها على كل شيء، عاودت ليها على حياتي كامله، حتى انا خصني غير مع من ندوي. واحد النهار قلت ليها: تفو، عييت من هنايا، انا بغيت غير نمشي للمدينه، هنا ما فيه لا انترنت لا والو، قنطت بزاف، كون غير كان عندي شي حل، كون غير تزوجت وتهنيت. قالت لي: راه عندي خويا الا بغيتي تزوجي، ولكن عنده شروط غيجيوك غراب شويه. قلت ليها: انا ما بغيتش نسكن هنايا، ما بغيتش ولاد هنايا، انا بغيت نمشي للمدينه. قالت لي: هو راه غيسكنك فيما بغيتي، هو اصلا كيتنقل ديما بين المدن. وانا نقول لها: ايه وقوليها ليه. قالت لي: راه قلتها ليه، هو راه شافك، ولكن انت خصك تشوفي واش قبلتي بالشروط. قلت لها: فين غيشوفني؟ انا كاع ما كنخرج حدي الدار. قالت لي: لا، هو راه شافك من بعيد، حيت قال لي مع من تتجلسي ووريتك ليه. تعجبت. ايوا قلت لها: صافي واخا، مرحبا بكم. قالت لي: ولكن خصك هو الاول تدوي معاه، تلاقاو ودوي، وديك الساعة الا اتفقتوا مرحبا. قلت لها: صافي واخا. ايوا الغد ليه وهي تجي هي وياه، جات هي وياه، بان ليا من بعيد حتى هو ضاحك بحالها، غا كيضحك كيفرنس كيبتسم، وهو زوين بزاف كيشبه لختو، زوين والعينين زورق والشهوبيه، ولكن كيدير شي ضحك عجيب. بعض المرات كنقول اش هاد البساله هادي، شي الضحك ديال والو، كيضحك على والو. ايوا بقينا نجمعوا انا وياه. قال لي: الشروط ديالي هو انك ما تقولي هاد العلاقة ديالنا لحتى شي واحد، ما تقولي لحتى شي واحد انك كتجلسي معايا كدوي معايا. قلت: اي ما اصلا من غنقولها، انا ما كنتلاقى مع حتى واحد. قال لي: المهم هذا هو الشرط ديالي، ما تقولي لحتى واحد، وهضرتنا تبقى هنا، اللي قلناها يبقى هنايا. قلت ليه: صافي واخا. قال لي: وما تبقايش تزيني نهائيا، ما ديري الكحل، ما ديري عكر، ما ديري حتى شي حاجة في وجهك. قال لي: والروايح حتى هما ممنوع. قلت: عادي، ممكن هو انه زعما كيغير. ايوا انا شرطت عليه، قلت ليه: بغيت نسكن في المدينه. قال لي: اللي بغيتي. سولته فاش خدام؟ قال لي: خدام في كل شيء، كنتنقل بزاف بين المدن. ايوا وليت كل ليلة كنتلاقاه هو واختو في واحد الخلا اللي حدا الدار، مين كتنعس الوالدة ولا كتسمع للراديو ديالها صافي كنخرج كنتسلت انايا وكنخرج وكنجلس معاهم، كنخرج كنجمعو، ولفتهم، وبالليل وليت كنحلم بهم. ايوا هاد الفترة ولينا كنسمعوا الاصوات في الدار، مرة الباب كيتحل بوحدو، كنقولوا راه غير الريح. كلنا عارفين باللي هاد الشيء ماشي طبيعي، ولكن كنا كنصبروا ريوسنا، كنقولوا الريح، الاصوات راه يقدر ممكن جايين من عند الجيران، ممكن راه غير العجاجه اللي كاينه. حنا كلنا عارفين باللي هذاك الشيء راه ماشي طبيعي، ولكن ما عمرنا ما شفنا شي حاجه، زعما نشوفوا شي حاجه، كنسمع غير الاصوات، البيبان كيتردخوا كيتحلوا. صافي تاقلمنا مع هذاك الشيء. ايوا واحد النهار قلت لداك الدري: انت زعما غادي تجيو تخطبوني؟ قال. المغرب، غير وجدي راسك. واحد النهار جلست مع ماما مجمعين انا وياها، وانا نعاود ليها كلشي، عاودت ليها على البنت اللي كنجلس معاها، وعاودت ليها على خوها اللي جا جلس معايا، وبقينا كنجمعوا. وهي تقول لي مالك هادشي كامل ما عاودتيش ليا؟ قالت لي راه هما قالوا لي ما تعاودي والو. قلت لي كيفاش ما تعاودي والو؟ علاش؟ مالك اش كديري؟ واش كديري شي حاجة حرام ولا شنو؟ علاش زعما يقول لك هكا؟ قلت ليها ما عرفتش هو ها شنو شرط عليا وها شنو شرط عليا. قالت لي وهاد الناس اللي كيبانوا غير بالليل شنو هادشي؟ هادشي فيه شي حاجة؟ قلت لها والله ما عرفتها ماما. قلت لها كيجيوني نيت في شكل، ولكن زعما راهم ناس في الناس في شكل بحالنا بحالهم. قالت لي غا الله يستر بنتي، هاد البلاصة راه كتخلع، وانتيا رجليك بعض المرات راه غيجبدوا لك المشاكل. قالت لي هاد الليلة غنتسناو غنخرج انا وياك ونهضروا معاهم، نشوفوا شنو قصدهم وشنو وهاد الناس شنو باغيين منك. ايوا امي ديك الليلة ما نعساتش، جلست معايا حدا الباب، جلسنا حتى فات المغرب، درنا بقينا كندورو للدار تما والو، كندورو جلسنا تما حتى ود العشاء والو، كندورو والو. هذيك الليلة ما جاوش، صافي بقينا جالسين حتى عيينا، تعجبت وانا كل ليلة كنشوفهم، كل ليلة كنشوفهم. هذيك الليلة ما جاوش، بقينا جالسين والو ما جاوش، تعجبت. قالت لي ماما صافي يلا ندخلوا، يقدر ما غيجيوش هاد الليلة. هذيك الليلة مشيت نعست كنحلم باللي جا عندي وكيقول لي علاش تعاودي الاسرار ديالنا، علاش كسرتي العهد اللي اتفقنا عليه، علاش كسرتي كلامي. وصرفقني واحد التصرفيقه، نط مخلوعه وجهي بحال مصرفق، بقيت كنشد فيه وكنحكو وكنقول اش هادشي يا ربي السلامة، واش هذا حلم ولا علم؟ بقى كيضرني وجهي. ايوا وليت كل ليلة كنتسناهم ما كيجيوش، وكنحلم بهم كيجيوني في الاحلام، وليت كنغوت بالليل وخايفة نعاود هادشي لماما لا يزيدوا يوقع ليا حاجة اخرى، حيت قال لي ما تعاوديش. ايوا وليت كنحلم بهم وكل ليلة كنتسناهم وكنقول يا ربي غير يجيو ما غنعاود والو. ايوا وليت كنغوت بالليل، زدت فيه، وليت ديما تنغوت، تنفيق مخلوعه. ماما جابت لي واحد الفقيه ولا كيقرا عليا ولا تتقول لي هذاك الشيء اللي كنتي كتلاقاي به راه ما غيكونش بنادم، بما انه ما عاودوش جاو، بما انه وليتي كتحلمي بهم. عاودت ليها كل شيء، ولينا كنسمعوا اصوات في الدار والضحك بالليل. ماما حتى هي حلمات شي مرة جات ليها وقالت ليها جمعي حوايج كلها غنحرقكم. ايوا فاقت مخلوعه حتى هي، مشينا هزينا حوايجنا ومشينا عند عمي، اتصلنا ببابا وعاودنا ليه كل شيء، قال لنا غير صبروا مازال ما جامعش باش نكري لكم راني مزير. ايوا بقينا مع عمي شي ايامات، مراتو مبقاش عاجبها الحال، ولات غير كتنفخ علينا وما بقى عاجبها الحال، واخا زعما راه كنصرفوا معاها وكل شيء، ولكن هي ما بغاتش اللي يضيق عليها. عمي مشى جاب واحد الفقيه داه لديك الدار قرا فيها القران. ايوا وقال لنا صافي راه ما خفتو والو، هو حتى هو باغي غير يدينا حيت مرتو مزيراه. رجعنا لهديك الدار دوزنا فيها النهار normal، غير وصل الليل عاوتاني نعسنا وكنسمعوا تاني الصداع وداكشي، وهو يجي وخنقني، بقيت كنغوت وكنتركل وماما كتفيقني والو، كنغوت ونغوت وهي تشعل العافية في البيت. شعلات العافية وهزتني امي وخرجتني على برا، وهزت خويا خرجته وانا كنتركل، وجا عمي عيطات ليه وجا عمي والو، وداوني لعند الفقيه وبقاو كيقراو عليا القران، عاد باش فقت. ايوا فقت صافي من ديك الليلة ولينا مخلوعين صافي، ما بقيناش مازال نقدروا نرجعوا لهديك الدار. صافي جلسنا مع عمي واخا مرتو واخا عمي ما عجبهمش الحال، جلسنا واحد الشهر تقريبا بحال هكا، وصافي زيرنا با وهو يكري لنا واحد الدار صغيرة في ال village. ايوا ولا كيجي عندنا هو من مدينة ال village ولا كيصرف علينا، واخا هكاك حالي ما بقيتش رجعت كما كنت نهائيا. مازال دابا كنحلم بهم، مازال دابا كيوكلوني شي حاجة بالليل وكنوض نتقيه حاشاكم شي حاجة كحلة، كيحنيو ليا كيقولوا لي، تتقول لي انت راه مرات خويا واخا كسرتي العاهد، حنا درنا فيك الثقة وانت مشيتي عاودتي كل شيء. ايوا مازال عايشه مع هاد الحياة هذه هكا، مازال بحال كنحس براسي بحال شي مسطيه، امي ما خلات ما درت ليا كاع الفقهه، فيما كان شي واحد كديني يقرا عليا القران. كنحاول انني نقرا القران ولكن ما تنقدرش، ما كنقدرش نصلي، ما كنقدر ندير حتى شي حاجة. هاني عايشه بهذه الحياة على هذا الحال حتى يحن سيدي ربي. لذلك كنقول لكم كنتمنى تكون هذه القصة عبره ديال ان شي واحد اللي مشى شي بلاد ولا مشى شي بلاصة فيها الخلا، يكون الا بغى يخرج خصو يكون موضي. انا ما كنتش كنصلي، ما كنتش كنتوضى، يعني يكون موضي، قاري القران، قاري الاذكار ديالك. الليلة اللي بغيتي تخرجي غير الا كان الضرورة، يعني مورا المغرب تفادى الواحد انه يخرج على برا ويتفادى الناس اللي ما تيعرفش. حيت انايا بديك القنطه اللي فيا كنت كنقلب على اي واحد نهضر معاه، نجمع معاه، وكنت كنعاود ليها كل شيء وكنقيسها وكتقيسني، وجبت معايا المرض واللي ما عرفتش واش غنتعالج منه. لذلك بعدوا من الخلاوات بالليل، حيت راه تما surtout المناطق اللي ما كيكونوش مسكونين بزاف راه كيسكنوهم الناس الاخرين. يا ربي السلامة. ايوا كنشكركم بزاف اللي سمع القصة ديالي حتى الاخير، وكنتمنى اللي عنده شي نصيحة ينصح صاحبه القصة. حتى القصة اخرى ان شاء الله.